الشارع مالنا. قبل شوية يعني هسه صار فد شيء كلش فرحت بيه. واحد من الشباب راد يبطل ويروح، والله يوفقه، فاجى يسلم علي، عينه دمعت، لزمته الخنقه هيك، يعني ما يريد يروح. يعني كلش بداية الشغل كنت احاول انه اخلي ال environment مال الشغل مريحة وما اخلي الناس ضايجين ويطلعون. هذا اكبر دليل انه احنا حققنا هذا الشيء. يعني وبالمناسبة هو ممرض وهسه التحق بمستشفى، وان شاء الله يتخرج والله يوفقه. حتى الشارع مالنا لا يطوف. السر شنو؟ هذا ال manhole الاساسي، نفتحه شوي ونحط هاي الحجارة مالتها. يا الله، افتح افتح، جيت اللخ بلال. اي شوية بعد، اي خلاص، حط حط حط، ايوه حط منها شوي لينا. هسه لوز المي كله يدخل ينزل بالاطراف هنا. هذا الشارع ابي. تم تجهيز هاي القواني كلها مليانة رمل، حتى هاي النزله مال الجراج كلها تنسد وقت المطر وما يتاثر اي شيء. الله يسهل باكر. وهذه مال المي باع شلون فتحت، حتى راسا جاهزة تدخل اكبر كمية هواء. طبعا على طول الشارع كلها فتحوها، بعد اللي خمينه كلها انفتحت. صباح الخير. ما شاء الله شارعنا فارغ. هنا المي شنو يدخل عمي، مرتبين مرتبين. بعد جي عليها مي، هاي لازم نفتحها همين. هذه اطيب قهوة بدبي، يعني قريبة على بيتي، فكل ما اجي بس ادق لهم horn يسوون لنا القهوة مالتي. جربت عندهم مرة واحدة قهوة، هاي صار لي تقريبا اسبوع يوميا اشرب عندهم قهوة. انا اطلب latte extra hot، حليب مالتي يكون شوية اكثر حرارة. اعتقد قالوا لي ال beans مالتهم من كوستاريكا، ما بيها هاي المرارة مال القهوة ال cheap، هيك بيها مرارة قهوة subtle و sweet و nutty. هيك الشيء.